السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ أطوس موتور، يقول: لم أفهم شيء، أين أجد رقمي والنتائج ستخرج في شهر ماي؟ فهمني من فضلك. إذن هنا بالنسبة للأخ الكريم، استنتجت من سؤاله بأنه مقدم على القرعة الأمريكية لسنة 2025. بالطبع الأخ يعني اطلع على برنامج سابق قمت بتنزيله عبر القناة عن متى ظهور نتائج القرعة الأمريكية، أي كل من قدم على القرعة الأمريكية لسنة 2025. وبالطبع التقديم تم في شهر 10 من سنة 2023، وظهور النتائج أخي الكريم سوف يظهر في ماي من سنة 2024. إذا كنت من المقدمين على القرعة الأمريكية لسنة 2025 وقدمت في شهر 10 أي أكتوبر من سنة 2023، فموعد ظهور نتائج القرعة الأمريكية التي قدمت عليها ونسميها بالديفي 25 سوف يظهر في ماي المقبل من سنة 2024. وبالطبع هناك إجراءات تتبع ما بعد الفوز إلى أن نصل إلى استقبال الموعد والمقابلات في شهر أكتوبر بالطبع من سنة 2024. إذن أتمنى أن تتفهم يعني جميع النقاط التي وضحتها لك أخي الكريم. وفي حالة أنه لديك استفسار آخر وربما لم تفهم يعني بشكل واضح، ممكن أن تقوم بوضع يعني تعليق من جديد، رغم أنني قد وضحت لك والأمور هي واضحة. فممكن أنني سوف أستقبل يعني سؤالك من جديد بصدر رحب، ثم ممكن أنني أوضح لك أكثر وأكثر. وهناك برامج عبر القناة وضحت فيها بأنه كلما قدمنا على القرعة الأمريكية على العموم في أكتوبر من كل سنة، فظهور النتائج تظهر في السنة التالية، أي السنة التي تلي السنة التي قدمنا فيها. طبعا نتائج القرعة الأمريكية تظهر في السنة التي تلي السنة التي قدمنا فيها. وبالطبع استقبال الموعد والمقابلات تتم في شهر 10 أي أكتوبر من السنة التي ظهرت فيها النتائج. أتمنى أن تكون يعني هذه النقاط واضحة، وبالتوفيق. أنتقل للأخت آسيا مبروك، تقول: سلام أخي، أريد التواصل معك إذا كان بالإمكان بليز. إذا هنا الأخت آسيا، إذا أردت التواصل معي فممكن أن تقومي بوضع تعليق يعني تطرحين فيه السؤال، لأنه كل من يريد أن يتواصل معي فالتواصل هو عبر القناة فقط. إذن هنا وضحت لك أو لك، إذا أردت أن تتواصلي معي فمرحبا بك، أنا لا أستثني منكم أحدا. ففي حالة أنه لديك سؤال فسوف تجدي بأنني أهتم بسؤالك، وبالطبع لا أستثني منكم أحدا، وممكن أنني أجيبك يعني على الفور، ليس هناك من مشكل. وفي حالة أنني تأخرت عليك فاعلمي بأنني أجيب على حسب الدور. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح ومقنع لك، وأتمنى أن تتفهمي الأمر. هذه هي الطريقة التي ممكن أن يتواصل معي كل متابع أو متابعة للقناة، سواء كان من القدماء أو الجدد، ومرحبا بك. انتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ عادل عياشي، يقول: سلام عليكم، أنا من الجزائر،
لديه تساؤل عن القرعة الأمريكية. إذا الأخ عادل عياشي، إذا لديك سؤال فمرحبا بك، ممكن أن توضح سؤالك، وسوف تجد بأنني سوف أهتم به وأجيبك على الفور، ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ الحمام عزيز، يقول: أستاذي المحترم، أريد منك توضيح. أنا من الناس المقبولين في القرعة، متزوج اليوم الذي ملأت استمارة الدائس، قمت بوضع ولدي وزوجتي، ولكن زوجتي سبق أنها مطلقة، عندها بنتان يعيشون مع زوجها السابق. لم أقم بوضع معلوماتهم في استمارة الدائس 260. هل سوف يشكل لي مشكل؟ لأنه يوم قمت بملء الدائس وضعتهم، رغم أنهم لن أرفقهم معي إلى أمريكا. عفاك أخي، ماذا علي فعله؟ إذا هنا سوف أجيبك بالواضح وبصريح العبارة. إذا الأخ عزيز، على حسب ما استنتجت بأنك فائز بالقرعة الأمريكية، متزوج، وكما وضحت بأنه لديك زوجة، لديك معها ولد، سبق لها أنها كانت متزوجة، بالطبع هي مطلقة من زوجها السابق، لديها بنتان معها، وأنت لديك يعني قلق وحيرة، بالطبع لأنك قمت بوضع معلومات التي تتعلق بالبنتين. هنا لديك يعني حيرة وقلق. هل سوف يشكل عليك مشكل بالطبع في الحصول على فيزا القرعة الأمريكية؟ وبالطبع أنت قد وضعت معلومات زوجتك ووضعت معلومات ولدك، ولكن زوجتك سبق أنها كانت متزوجة وهي مطلقة ولديها بنتان، والبنتان يعيشان أو تعيشان مع الأب أي الطليق الذي هو زوج زوجتك الحالية. إذا هنا الأخ الكريم، لا داعي للقلق. لدي سؤال لك بالنسبة للبنتان، هل الأم هي متنازلة لطليقها على حضانة البنتان بنعم أم لا؟ لازم أن تجيب على هذه النقطة المهمة أخي الكريم لكي تتضح لي الصورة أكثر وأكثر، وسوف أجيبك بالواضح أكثر. لأنه أخي الكريم، ضع في الحسبان، ما دام أن الأم يعني حاليا والتي هي زوجتك لديك معها ابن، وبالطبع بنتها مع طريقها يعني السابق أخي الكريم، فاعلم هنا لو أنه الأب غير موجود، هنا ممكن بالطبع أن يشكل عليك مشكل، يعني البنتان مشكل بالطبع في عدم إرفاقهما معك إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا في حالة أنهم يعيشون معك ومع زوجتك حاليا. أما النقاط التي تفضلت بها، قلت بأنهم يعيشون مع أبيهم، إذا هنا ليس عليك شيء، إن شاء الله أمورك تمر مرور الكرام. ولكن لازم أن توضح لي، هل البنتان هم يعيشون في فترة من الزمن مع الأب أي طريق زوجتك، بدون أنهم مثلا كان معكما، يعيشون معكما، ثم عندما مثلا فزت بالقرعة الأمريكية يعني قام يعني الزوج بطلب البنتان أو إلى غير ذلك من الأشياء. هذه الأشياء لازم أن توضحها لي في يعني تعليق عبر القناة لكي تتضح لي معالم السؤال، وسوف أجيبك في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل ولا داعي للقلق، هذا لن يشكل عليك مشكلا بتاتا في مسار يعني الحصول على فيزا القرعة الأمريكية أخي الكريم. ولا بأس أن توضح لنا جنسيتك، من أي بلد أنت، وكذلك ممكن أن توضح لنا الكاس نمبر الذي يتعلق بك، وهل أنت قد توصلت برسالة الموعد والمقابلة. وبالتوفيق ومرحبا بك. انتقل إلى سؤال آخر من طرف أخ يقول: السلام عليكم، هل لا زال التسجيل مستمر في القرعة الأمريكية لسنة 2025؟ إذا هنا بالواضح أخي الكريم، بالنسبة
التسجيل في القرعة العشوائية الأمريكية انتهى أخي الكريم. سبق أن وضحنا بأن التقديم على القرعة الأمريكية ابتدأ في شهر 10 من سنة 2023 أي السنة الماضية، واستمر إلى الشهر الثاني الذي يلي شهر أكتوبر أخي الكريم. أتمنى أن يكون الجواب واضح. إذا أردت أن تقوم بالتقديم على القرعة الأمريكية فهنا قد انتهى التقديم عليها في الشهر الذي يلي شهر أكتوبر من السنة الماضية، وهنا نخص بالذكر القرعة الأمريكية لسنة 2025. وأنصحك بالتقديم على القرعة الأمريكية في هذه السنة أي من سنة 2024، وهنا لازم أن تنتظر إلى شهر 10 المقبل أي أكتوبر. ممكن أن تقدم على القرعة الأمريكية لسنة 2026 أخي الكريم. دائما لازم أن نضع في الحسبان عندما نقدم على القرعة نسبق السنة التي هي سوف نتمم فيها الإجراءات من بعد أخي الكريم. عندما نقول بأننا نريد التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2025 بالطبع نقدم عليها مثلا في شهر 10 من سنة 2023. ظهور النتائج يظهر في شهر ماي من سنة 2024 أي شهر 6 المقبل، ثم استقبال الموعد والمقابلات تبتدئ في شهر أكتوبر من سنة 2024. إذا هنا للخلاصة أخي الكريم، التقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2025 انتهى في شهر 11 من سنة 2023 أي السنة الماضية أخي الكريم. أتمنى أن يكون الجواب واضح. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخ من الجزائر، يقول السلام عليكم أستاذ. وعليكم السلام، شكرا على ما تقدمه لنا وللمتابعين. العفو ومرحبا بك. سؤالي عن كيفية التقديم للوالدين على الشمل إلى أمريكا، علما بأني ليس لدي الجنسية الأمريكية. إذن هنا تشكر لأنك وضحت بأنه وضعك بالولايات المتحدة فقط لديك الجرين كارد. إذن هنا أخي الكريم للتأكيد وللتوضيح، ما دام أنك لازلت لا تحصل على الجنسية الأمريكية فقانون الهجرة الأمريكي لا يخول لك أن تقوم بالتقديم على لم شمل الوالدين أخي الكريم. إذن هنا ممكن للوالدين أن يقوموا بزيارة لك فقط، وهذه التأشيرة لا تخول لهم المكوث والإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، لأنها تعتبر تأشيرة لغير الهجرة ونحسبها على تأشيرة مؤقتة. متى ممكن أن تقدم للوالدين؟ عندما تتحصل على الجنسية الأمريكية أخي الكريم. وبالطبع بالنسبة للتقديم على لم شمل الوالدين يتم بالطبع بمؤهلات وشروط لازم أن تتوفر في المهاجر: جنسية أمريكية، ونقدم لهم داخل الولايات المتحدة، نقدم الطلب بالطبع لدى دوائر الهجرة بأمريكا، ننتقل بالطبع للانتظار، والانتظار هو سيد الموقف، أي ننتظر الموافقة، ثم تأتي إجراءات تلو إجراءات إلى أن نصل إلى المراحل الأخيرة أخي الكريم. وهذا يمر بمرحلتين بالولايات المتحدة، لدى مركز الهجرة والمواطنة في المرحلة الأولى، والمرحلة الثانية ننتقل إلى ناشونال فيزا سنتر، أي أن الملف ينتقل إلى ناشونال فيزا سنتر أمباسي. ثم هناك وثائق سوف تطلب منك، ووثائق تتعلق بالوالدين. ثم هناك مرحلة أخيرة عندما يدرس وينتهي الملف من معالجته ودراسته لدى دائرة الهجرة. من بعد ممكن أنه ينتقل إلى المرحلة الثالثة، وهي السفارة الأمريكية في بلدكم الأم، لأجل استقبال الوالدين للحصول على فيزا هجرة والتي تتعلق بلم شمل الوالدين عن طريق الجنسية الأمريكية. أتمنى أن يكون الجواب واضح. ننتقل إلى أخ اسمه عبد القادر، يقول السلام عليكم. وعليكم السلام. يقول أستاذ جلال، شكرا جزيلا على تواضعك واهتمامك واستجابتك لكل المتابعين. العفو، لدي سؤال عن العمل
في أمريكا، هل عامل سائق شاحنة كبيرة هل هو مطلوب في الولايات المتحدة؟ إذا هنا بالجواب الواضح نعم أخي الكريم. في حالة أنك تتوفر فيك الشروط للدخول إلى الولايات المتحدة عن طريق فيزا عمل والتي تتعلق بسياقة شاحنة كبيرة، فاعلم أخي الكريم بأن هذا النوع من سياقة شاحنة كبيرة بالولايات المتحدة هو متوفر بشكل كبير وهو مطلوب. ولا بأس الأخ عبد القادر أن توضح لي، هل أنت متحصل على رخصة سياقة لديك فيها خبرة لسنوات؟ في حالة أنك تتوفر على هذا فممكن أن تتواصل معي، ممكن أن توضح لي هل لديك مثلا تواصل مع شركة بالولايات المتحدة الأمريكية؟ في حالة أنه لديك هذه الأشياء ممكن أن تشاركها معنا، ممكن أنني أساعدك على قدر المستطاع، لأنه بالطبع الولايات الخمسين يعني تستقبل عدد من المهاجرين الذين لديهم نفس المجال الذي أنت تتقنه. في حالة أنك تتقن هذا العمل أخي الكريم، اعلم بأنه إن شاء الله ممكن أنك تشتغل به أي مجال أو عمل سياقة شاحنة كبيرة بالولايات المتحدة، لأنه مطلوب ومطلوب بشكل كبير. إذن الأخ عبد القادر أتمنى أن يكون الجواب واضح، وأنا أرحب بك في حالة أنه لديك استفسار آخر عن النقاط التي تفضلت بها والتي تتعلق بمهنة سياقة شاحنة كبيرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالتوفيق. أنتقل لأخت اسمها سوسن، تقول: أستاذي الفاضل جلال، لدينا سؤال. أنا وزوجي قمنا بطلب فيزا لأجل الحصول عليها، وهي فيزا السياحة. هل ممكن أننا نتحصل عليها؟ وشكرا. العفو. إذن هنا الأخت سوسن، بالنسبة لتأشيرة السياحة من بين الفيز التي تمنح يعني بشكل كبير سنويا، وسوف نحسبها بأنها تمنح شهريا إلى الذين يقومون بالتقديم عليها. واعلمي الأخت الكريمة، في حالة أنكم تتوفر فيكم الشروط مكتملة للتقديم على فيزا سياحة للدخول إلى الولايات المتحدة، فإن شاء الله ممكن التحصل عليها يعني بدون عرقلة بدون مشكل. أما في حالة أنه لا تتوفر فيكم الشروط مكتملة فلا يمكن الحصول عليها، سواء أنت أو الزوج. المهم هو أننا نجد فردا منكم تتوفر فيه الشروط مكتملة. في حالة أن الزوج هو يعني الذي هو مقدم عليها، بالطبع أنت سوف ترفقيه فقط. وبالطبع هناك لازم أننا نثبت يعني مالا يثبت بالطبع بأننا سوف نقيم فترة من الزمن، وسوف نتكفل بأنفسنا عندما سوف نقيم هذه المدة بالولايات المتحدة إلى غير ذلك. بالطبع كلما لدينا يعني إثبات مالي أو حساب بنكي كبير وروابط أخرى تحسب على المؤهلات والشروط، بالطبع هنا نجاح الحصول على فيزا السياحة بالطبع سوف تتحصلون عليه 100%. أما في حالة أن المؤهلات والشروط بعيدة كل البعد، فاعلموا لا يمكنكم في هذه الحالة أن تتحصلوا على فيزا سياحة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأنه هناك ملف، وهذا الملف يطلع عليه القنصل، فإن وجد بأن هذا الشخص هو وزوجته يتوفرون على المؤهلات والشروط للتقديم على فيزا السياحة، بالطبع سوف يمنحكم التأشيرة. وفي حالة أن الشروط لا تتوفر والمؤهلات لا تتوفر عليها، بالطبع هنا لا يمكنكم الحصول على الفيزا. إذن هنا نتمنى أن تكون جميع النقاط واضحة، وممكن أن تقوموا بالعودة إلى برامج عبر القناة، وضحنا فيها نقاط مهمة عن كيفية التقديم على طلب فيزا سياحة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بنجاح. وضحنا الوثائق، وضحنا يعني المؤهلات والشروط التي لازم أن تتوفر في المقدم على فيزا سياحة للدخول إلى أمريكا. وممكن إن
شاء الله سوف تستفيد أكثر وأكثر وبالتوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أحمد، تقول: لو سمحت عندي سؤال، إذا شخص قدم على فيزا دراسة F1 هل يستطيع بعد الوصول إلى أمريكا والحصول على عقد عمل أن يحصل على الجرين كارد؟ إذن هنا ممكن بالطبع إذا اشتغل على تكليف محامي هجرة، وبالطبع لازم أن تتوفر شروط ومؤهلات مكتملة في الشخص الذي بالطبع تحصل على فيزا دراسة بالولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، لأنه لا يمكن لهذا الطالب أن يشتغل لوحده على البحث عن عقد عمل إلى غير ذلك، وكذلك أن يقدم لوحده، بل لازم أن يقوم بتكليف محامي، لأن المحامي يعرف من أين يدخل ومن أين يخرج، ويعرف الوثائق المهمة التي سوف تطلب، وكذلك يعرف أشياء مهمة بالطبع هي تسير في مسار منظم قد تخدم هذا الطالب الذي دخل عن طريق فيزا دراسة والذي تحصل على عقد عمل، وبالطبع يريد أن تحصل على إقامة دائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. ممكن تطوير فيزا دراسة إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة الأمريكية، ولكن هذا لازم الاشتغال عليه بضوابط عن طريق محامي هجرة داخل الولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع لازم عقد عمل، وعقد عمل سوف نجد صاحب العمل يشهد فعلا بأن هذا الشخص الذي هو بالولايات المتحدة يشتغل عنده، وهناك أشياء وأشياء يشتغل عليها محامي هجرة. إذا أردت أن أوضحها لكم وأتفرع معكم فيها فلازم وقت لهذا ننصح بتكليف محامي هجرة للاشتغال على هذا الملف لكي تتم الأمور بخير وسلام. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف نور علي: هل يوجد لم شمل الأخت لأختها، وكم تستغرق المدة المنتظرة؟ نعم أخي الكريم، في حالة أن الأخت هي مقيمة بالولايات المتحدة ولديها الجنسية الأمريكية ممكن أنها تقدم لأختها، شرط أن نجد الأخت التي هي بأمريكا لديها الجنسية الأمريكية تتوفر فيها المؤهلات والشروط الموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والذي يتعلق بلم شمل الإخوة. بالطبع هنا ممكن أنها إن توفرت الشروط مكتملة أن تقدم داخل الولايات المتحدة على لم شمل أختها، ليس هناك من مشكل. وبالطبع أنتم لديكم التساؤل المهم عن المدة التي يستغرقها أو تستغرق هذه المعاملة. إذن بالنسبة للمدة سبق أن وضحنا بأنها قد تصل إلى 14 سنة كأقصى حد. أما في حالة أن الأخت المقيمة بأمريكا لديها فقط جرين كارد، هنا لازم أن تنتظر ريثما تتحصل على الجنسية الأمريكية. هنا في هذه الحالة ممكن أن تقدم لأختها، ليس هناك من مشكلة. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى الأخ الشنقيطي، يقول: أستاذ جلال، أنا فائز بلوتري 2024 والكاس نمبر هو 26K، ولم أتوصل برسالة الموعد والمقابلة. رقمي صدر في نشرة مارس. مكان المقابلة بالسفارة الأمريكية بدكار السنغال. ما السبب في تأخير وجدولة المقابلة؟ إذن هنا الأخ الكريم لا داعي للقلق، وسوف تتوصل برسالة الموعد والمقابلة. لست الأول والأخير أخي الكريم، هناك إخوة قد طلع رقمهم في النشرة، وبالطبع أرقامهم من ضمن الأرقام التي صدرت لقارة إفريقيا. إذن هنا ننصح بالانتظار، والانتظار والصبر هو سيد الموقف في هذه الحالة. نعم، في حالة أن هناك تأخير وتأخير طويل لأشهر ممكن أن تراسل أو ترسل استفسار إلى مركز كسس بالولايات المتحدة. مفاد الاستفسار هو أن رقمي طلع في النشرة ولا زلت أنتظر رسالة الموعد والمقابلة وقد تأخرت عليها. أما الآن أخي الكريم بالطبع رقمك صدر في نشرة مارس، لا زال الوقت أمامك أخي الكريم.
الصبر والتريث، وإن شاء الله سوف تشاطروني الرأي. وبالتوفيق ومرحبا بك، وأشكر جزيل الشكر الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق في القناة، وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعرف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحوها عبر تعليق، وسوف تجدون الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا، وأسألكم الدعاء. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.